راجلها منعها من الخدمة، ولكن الظروف خلاتها تخدم بلا خاطرو وبالتخبيه. مرحبا بك خديجه. بارك الله فيك. كيفاش هاد القضية ديال تخدمي بالتخبيه على راجلك؟ الخدمة كتخبى؟ لا، ماشي قضية خدمة كتخبى، ولكن الظروف اللي كتخليك تمشي تخدمي خزنه. واخا ما كنخدمش ديما، كنخدم غير الوقت اللي كيكون خاصني الدواء، ولا بحال هكا الوقت اللي الاخر في الشهر كيكونوا ولادي محتاجين. واخا نرجعوا من الاول، انت كنتي خدامه قبل ما تتزوجي؟ قبل ما نتزوج كنت خدامه على 7 الخوت. مات با الله يرحمه وخلاهم ليا صغار، خدمت عليهم الوقت اللي فاش كنتي خدامه ديك الساعة؟ كنت كنخدم مرة في الخياطة، مرة في كل خطره فاش، ماشي بالضبط منين. وكنتي راضية براسك انك تخدمي، ماشي زعما واخا جاتك الوقت انك تخدمي؟ لا، الخدمة كانت عاجبك الحال، مزيانه وعجباني، وكنت خدامه على خاطري. با خلى ليا 7 الخوت، ما نقدرش نخلي امي تخرج تخدم. خرجت انا كافحت وانا خدمت، لقيت الدياب في الزنقة وحاربت وقديت الوقت اللي. اذا تحكيتي؟ تحكيت مزيان، كنعرف الريال والحياة كيجي، وكنعرف الريال فين خاصني نصيفطو. ولكن نهار خديت الراجل قال لي ما غتخدميش، ماشي قلت ليه واخا ما نخدمش، قلت ليه لا قدرتي تخليني نعاونك ماشي مشكل. قال لي لا انا ما غاديش نرضاك تخدمي، زعما بحال غيضحكوا عليه الناس وغيضحكوا عليه دارنا. المهم واخا هكاك الايام الاولى قبل ما نولد ما خلانيش نخدم، كان قايم بيا. هي انت سمحتي في الخدمة ديالك؟ سمحت في الخدمة حيت جا الزواج بنقص من الخدمة. ها وعييت، بغيت نرتاح، بغيت نقعد حتى انا نتسمى مرا بمحالي، نولد ولادي ويجي راجلي ويلقاني في المحل. ودوك 7 النفوس اش درتي فيهم؟ صافي بداو كيكبروا، كل واحد هز راسو. هز راسو، تهنيتي منه. لان خوتي 2 دراري ماشي ما خدمتش عليهم، خدمت انا على الصغار. واخا انا الكبيرة فيهم. منين تزوجت لقيت مشكل مع راجلي، كان واعر فيا، كان قبيح. كنت العصا كناكلها من عنده. وعلاش كتاكلي العصا؟ كان لا لقاني غير كنطل من الشرجم ما يمكنش، لك تا غدا معاه ما يمكنش ليا نتلفت، ما يمكنش يمشي لدارنا بوحدي. كيغير؟ ماشي الغيرة، الشك، ماشي هي ديك الغيرة. هذاك بحال شي انسان كيحسدك شي حاجة الا كانت زوينة كتعجبها لك خاطرك كيحسدك فيها. ما خاصش شي حاجة تعجبك، خاصك انت ديما تكوني تعيسه في الداخل ديالك. يعني كيحسدك على الفرحة، تيحسدك على الهنا، على راحة البال. اييه. المهم انت نهار خديتي ما كانش بان لك هذا الشيء؟ الراجل ما كيبانش النهار الاول، ديما الراجل كيبان. المراة ما كتبانش النهار الاول. المراة لا الراجل، المراة كتبان زوينة والراجل كيبان مغمضه. ها اول مرة انايا ما بانش ليا الراجل باغيني وباغي يسترني وباغي انا وياه نديرو وليدات. انا فرحت، انا بغيت، انا مرة بغيت انا نكون تستقري، نستقر. ولكن النهار اللي خديته ودخلت القفص الزوجية ماشي داكشي اللي كنت كنحلم به هو لقيته، لقيت العكس. واحد الوقت قاعد هو من الخدمة صافي، قاعد بمرة، هو ما كيعرفش ديك القضية تيمشي يجبد الفلوس من الارض، كان خدام تصبح لا شيء. انايا ما خلانيش نخدم، واخا هكاك ما خلانيش نخدم، ما تليناش لقينا ما ناكلو. هو ما يخدمش وانت ما تخدميش. انا ما نخدمش، ما يرحم ما يخلي الرحمة تنزل. اش درت؟ ايوا وليدات انايا ما غاديش نقول لكش قارية، انا عندي CM2 ديال 81. ولكن انت قلتي في الاول باللي دزتي واحد المدرسة اللي هي اخطر مدرسه هي الحياة، قلتي في الاول الذئاب. وتعلمتي كيفاش تحكي في الحياة. هذيك احسن مدرسه. دابا ملي قال لي ما تخرجيش ما تخدميش ماذا اش درت؟ الجيران اللي حدانا وليداتهم اللي في التحضيري وفي الثاني نقدر نقريه، درت لهم 10 دراهم للسيمانه. اذا ها انت خلقتي من والو، خلقتي خديمه. 5 الوليدات كتجيني ديك 50 درهم كنمشي نجيب خضرة لوليداتي. وها انت جالسة في دارك وما غادا لا في هذه ولا في هذيك. لوسي ساكن معايا في الدار. ساكن معايا في الدار، كان عندنا واحد العرس، المهم ناض الصداع، قال لمو كتبغي مرت خويا على مرتي، قالت لي مرت خوك مزيانه كنبغيها حيت كتبغيني وتبغي بناتي، حتى انا كنبغيها ونبغي بناتها. قال لها لا جديتها غنفرقع لما عينها. 3 قالها لوسك، 3 قالها لا 4 فرقع عليا، شهر وانا في السبيطار. دابا لوسك فرقع عليك العين غير على الغيرة، حيت امك تتبغي، حيت انا مزيانه تتبغيك. فرقع ليا عيني شبكة وقرنيه، عميت منها بمرة، هي اللي كنت كنشوف بها، كنت كنشوف بها 6 على 10، هذه كنت كنشوف بها 2 على 10، هذه دروك ضربني ليها عميت بمرة. لا ولكن واش هو هذه راه جريمة دارها في حق السيد هذا. علاش؟ حيت عجوزك تتبغيك ولا كاين شي سبب خفي؟ لا ما كاين حتى شي سبب. كان عندنا واحد العرس وكنت انايا انا زعما هي اختهم الكبيرة، واخا انا مرت خوهم في نفس الوقت انا اختهم الكبيرة. ما بغاش، بغانيش نوقف. ملي قال لمو كتفضلها، قالت لي ما كنفضلهاش، هي كتدخل راسها وكتبغيني وكتبغي بناتي، كنبغيها ونبغي بناتها. قال الواس كانوا ساكنين معاك وعجوزتك ساكنة معاك؟ ساكنة معايا عجوزتي وطفيلاتي لتحت والواسي جوج الفوق وانا في السطح. واش ما كانش مشكل انك تجيبي ولاد الشارع، ولاد الجيران، كتجي تقريهم، كتجمع عليهم في دار، كتجمع عليهم، كتصوري الفلوس؟ هذاك الشيء ماشي هذا السبب انه هذاك هو السبب. كيتسحبوني ما عرفت شحال كنشد، كتقعد عليه مرته. دابا انا ما لقيتش المشكل مع عدوزتي اولا طفيلاتي اولا لوسي الاخر، لقيت مع المزوج، مع لوسك. كي كيدخل من الخدمة كتقعد تحرش فيه، يعني كتدخلي الفلوس في دارهم. راه قال لي بديري لاباس على ظهري. قلت ليه شحال كنربح؟ راه 50 درهم، 5 دراري ب 1000 فرانك للسيمانه، اش بدير لي؟ كتجمعي لي ولاد الجيران والصداع وداك الشيء وانت بدخلي ما مصور والو. قعدت كتحرشو، هي déjà كتحرشو على الدار كاملة. غا هوايا. راجلك فين هو في هذا الفيلم كامل؟ منين يولي لوسك تيفرقع عليك عينيك فين كان هو؟ راجلي كان خدام. نجيك الهضرة. مشيت انا لدارنا، رجعت لقيتو جرى لي على الوليدات. قلت ليه ما تجيش هي على الوليدات هادوك باش كناكل انايا الخبز. هذاك هو المشروع ديالك. ما خلانيش نخرج نخدم، خوك ما خدامش. انا دوك الوليدات بهم باش كنجيب هذاك الطرف تاع الخبز لهاد البنيات، حيت عندي 4 البنيات. تبارك الله. قال لي بديري لاباس على ظهري. جا لوسي الصغير، انا عزيزه عليهم كاملين صراحة، حتى هما مزيانين. جا دخلني، منين دخلني ما بغاش يدخلني، تبع ليا يدو مع الجاجه ديال الباب مع لوسي. انايا في الاول ضربني، جا لوسي الصغير دخلني ما بغاش شد البنية وتبعني معنا. يلاه دخلني درت، تفرقعت ليا يدو في عيني بجاجته. هذيك الساعة تفكسات، ديك الساعة ما بقيتش كنشوف بها. هزاتني لا رزاك في عينيك هكا؟ لا مشات عيني، عمات بمرة. ودابا كون غا عمات فيها ميكروب، وداك الميكروب مهدد ب cancer. يا لطيف. خاصش يطلع لي ال tension، خاصش تخرج لي العين. على وليدات، على 50 درهم، على هذا، على 50 درهم، على 50 درهم حسدك عليها وبغى رزاك في عوينتك. على 50 درهم. انا دابا كنعيش مع عدوزتي وطفلتي، حسن ليا ما نعيش مع راجلي. راجلي كله مشاكل، ورغم ذلك ما تخدميش، ما تصوريش، ما تدخليش الفلوس، ما تدخليش الفلوس، ما تصوريش. علاش انت خديجة فاش كيكونوا عندك الفلوس كتبدلي عليه، كتولي عليه مرة واحدة اخرى؟ لا، ما كتوعري عليه مثلا. نقول لك ما كيكونش عندي الفلوس. امتى غيكونوا عندي الفلوس؟ دابا ملي كضرني العين، ملي كضرني هاد العين، حيت دابا عاهة مستديمه ومع فيها ميكروب ديما، انا مريضه ديما، راسي دارني ديما، كيخرج لي الدواء غالي، وداير معايا الطبيب كل 3 شهور خصني ندوز نعاود ال visite، ما طاقتيش. ملي كنشوف راسي بحال دابا هاد الخطرة الاخرى، خالي عطاني باش دوزت وشريت الدواء، خصني نضادر. قلت لي شوف دابا انايا طلعت لي القضية غالية، انت غتعاوني غير في النضادر 18000 ريال، انت 9000 وانا 9000. ما قلتهاش ليه في الدار، حيت نقول ليه في الدار ما غتخليش مرته وبنته، ما غيخلوش. ما غيخلوش. عيطت عليه للزنقه، هز عيدو في الزنقة، قال لي انا كيكون دوزت حبس كون خرجت. بقى فيا الحال، حيت هاد الضربة ولا عندي العصب في الراس. هو ما دوزش الحبس على هادشي دار لك؟ انا اش قلت؟ فيها سمحتي ليه؟ اش قلت؟ ماشي قضية انا راسي رخيص عندي، قلت انايا لا عميت ومرت حبسو ما عندو ما غيدير ليا، بلاتي نسمح ليه باش خوه تقاد تصلح العلاقة بيني معاه. بعت عيني باش نتقاد انا وراجلي، باش ترقعي العلاقات شي شوية. نهار قلت لي قال لي انا ماشي شغلي منك ليه، ما قلتش سمحي ليه. واخا الخدمة بالتخبيه كيفاش كديري ليها؟ دابا منين كيخرج هوايا كنقول لي غادا نشوف الدار، كنمشي تعيط عليا شي مرة كندير معاها الوقت، كنمشي دغيا تريكولي ليها ولا معاها ولا شي حاجة. المهم نشوف الوالدة ونجي. امتى؟ ماشي ديما، ما نقدرش ديما. غير انا دابا ملي كيخصني الدواء ولا كيخص لبناتي شي حاجة ما فتقتش باهم، ولا بحال هكايا كاين شي عيد ولا سميتو ما خفاتش. تعاوني راسك بالتخبيه. بالتخبيه. ما نقدرش. ايوا ملي تيقول لك هو متى تجيب الفلوس واش كتقولي ليه؟ دابا حيت انايا كانت اختي قبل كانت خدامه وكتعاونني، بقى في بالو راه اختي كتعاونني. لا كنمشي انا كنعرق فيهم وكنش ما نقدرش نقول لي راني خدمت. قلت لي راني خدمت غادي تقدر تطيح روح في دارنا. ياك لا الروح طيح الا عرفك خصك لهاد الدرجة. ايوا انا عندي 4 البنيات. ايوا ولا شافك دابا الا شافك دابا كتقولي هاد الهضرة فين غنوصلوا؟ ما كذبتش عليه. انا هادشي كنقول ضرني في خاطري، ماشي كنقول كنقول الحقيقة، وعلي الا كنت كنكذب. المهم دابا ملي كان يعود عندي الدواء راجلي ما كيشريش ليا، كنمشي ليه هو كيقول لي لا ما عنديش، كنصيفط ليه لدرجة كنطمع في 50 درهم يصيفطها ليا، راه واخا تشري ليا غتقطير. ما كيرحمكش. ما كيرحمنيش، لا عين لا عوين والو والو. دابا المشكل هاد العين خلات ليا المرض، عندي العصب في الراس، ما دابا cancer في العين، عندي الميكروب اللي سكنتني، شدني السكر مؤخرا في هذا رمضان. ما كيرحمنيش راجلي. وعلاش بقيتي مع هذا الراجل اللي ما كيرحمكش؟ ما نقولش لك لا، انا بصراحة انا نقول انا مفتخره بنفسي، ما كيهمنيش، ما كنسبش راجلي، انا ما كنقللش من رجولته، ما كنعايروش، ولكن هو ما كيرحمنيش. دابا باش كتعيشي انت وبنياتك؟ بسترة الله، بالتخبيه، مرة مرة bricolage هكا وهكا، مرة مرة، ماشي ديما، مرة مرة. ما نقدرش انا نكون خناني كل لاباس عليا. انا بحال هكايا ملي كانت توصل لي درجله كيعاونوني غير الحباب من العائلة، هما اللي كيعاونوني. ما عمر ما حصلك كتخدمي؟ لا، كنمشي الوقت اللي ما كاينش بصراحة، حيت كنخدم ما كنديرش شي حاجة اللي كتغضب الله. ايه كنمشي على كتافك، ولكن هو ما باغيش. ما باغيش، ها هو ما باغيش. نمشي نسعى ما نقدرش، ما عنديش الوجه اللي يسعى. نمشي نجبدها بكتافي. شحال كنخدم؟ 100 درهم. ما نقدرش نخدم يوميا ولا كل سيمانه ولا مرة مرة. بحال الحباب، بحال وجهك اللي كتعرفني محتاجه وباغا، وهي محتاجه هي محتاجه لها، كدير معايا الوقت اللي بغيت انا. تخدمي ديك الساعتين ولا 3 سوايع وترجعي للدار. الوقت اللي بغيت انا، اللي كتعيط اللي كنمشي عندها باش تعاونني. نعم، شكرا بزاف خديجة على هذه القصة اللي كتبكي في الحقيقة اللي عاودتي لنا. خديجة شكرا لك بزاف.